أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. استماع مفسر. آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره الله تعالى والبعث بعد الموت. صفت ایمان مجمل. آمنت بالله كما هو بأسمائه وصفاته وقبلت جميع أحكامه إقرار باللسان وتصديق بالقلب. آية الكرسي. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع